Assalamu alaikum, Azul Fillaoun, Matahalid, rebonjour aux amis, rebonjour aux abonnés et rebonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Hadi la suite à la première, ou ala bdit la première, hadart ala le kata Faisal ou les symboliques maçonniques, hadouk meshftom janallah ou alam, qui ont été repeints par Faisal ou un groupe d'Algériens. Alhamdoulilah. بطريقة فوضوية أنا expliqué كاين طرق واحدة أخرى ولو كان جبتوا لنا دي بروف انا كيف بالك نساندكم انا شخصيا داكور دونك كيما يقول لكم ان بوان دانتيروغاسيون. وانا هضرت لكم على لي سامبوليك والاشياء من هذا القبيل وبديت لكم بالغوطاغي ومنا باش نابورديو لو سوجي تاع لو روبورتاج هذايا الجيري مون امور. حنا الجزائريين عندنا مشكل قلت لكم واش نقول لكم انا ترافير مي فيديو دائما جو لو دي قلت لكم on sait faire les choses compliquées, on ne sait pas faire simple. C'est-à-dire, nous avons un problème. Nous avons des choses compliquées. Nous avons des justifications, ou des justificatifs, ou des fois des Mais les choses simples à notre portée d'un clic de doigt. Tu règles les problèmes, mais nous avons on se dit c'est insignifiant. Non, non, toute petite chose, Rome ne s'est pas faite en un jour. D'accord, الاشياء كما يقول لكم موجه صغيره دير طوفان. داكور وعلاه رانا درنا طاباج ميدياتيك انورم لي يوتيوبر الجيريا انورم كاع راهم يديروا لي يوتيوبر الجيريا في الجزائر واليوتيوبر الجيريا في الخارج. وي ولو جورناليست فرانكو الجيريا هذاك دار منا ومسلنا نو برانسيب اي تو. وي جو سوي داكور افيك فوا 50%. بصح وعلاه il n'y a pas eu le même élan de solidarité avec la cause تاع le consul شكوبيستاني اللي عنده ورقه اوفيسيال يمثل محمد السادس في بلادكم قال لكم انتم اعداء. سي كوم سيك محمد السادس قال لكم جا لالجي وقال لكم انتم اعداء. سي لا ميم شوز, سي son porte-parole. C'est écrit représentant officiel de la diplomatie et des principes fondateurs du pays par lequel est envoyé هذه الخدمه تاع القنصل. جا قال لكم انتم اعداء وشكوبيستانيين كي ايتي اوتور دو لوي ما كاش فيهم اللي يهضر. هذا الميساج ديستيني سورتو aux اوغاني وناس الغرب. ما كاش اللي قال له يا سي القنصل نعال الشيطان واش راك تهضر. هادو منسابنا هادو جيراننا هادو راهم موكليننا شهر رمضان حرقنا كوارطنا ونا ديباسي نوتر بيريود دي 3 موا وراهم صابرين علينا لا بوليس تاعهم وما عاقبوناش. رانا ناكلوا راهم يعشيو فينا يفطروا فينا في رمضان. نعال الشيطان ما كاش اللي قال له كلمه. ما كاش اللي قال له كلمه فيهم. قال لهم على بالكم شكاين بيدي هكذا عاودوا وليو البيرو تاعي راه محلول سكتوا وراحوا يسوسو ايباربيي وراحوا ولو هارنا العشيه هذيك لو سواري هذوك يفطروا فيهم ولا تيليفزيون الجيريان فير دو مونتري لي زيماج هذوك. داكور كيما يقول لكم السكوت علامه الرضا. لو سيلونس اي سينونيم داكسبتاسيون. دونك بويسك سكتوا ما ريبونداوش على الشر على امال سيك راهم قابلين باللي حنا افيكتيمون اعداء. ما كاش فيهم اللي يهضر. هذيك لافير نسيتوها افير ديبلوماتيك ريبريزونتون اوفيسيال. هاد جورناليست فرانكو الجيري هذا جورناليست سي انسينيفيون دار المشكل هذايا. إليكو بريستو on a rappelé l'ambassadeur. Malgré que l'espace aérien français est fermé, européen est fermé, l'espace aérien algérien est fermé. بصح جبعتنا له طياره وجبناه dans les cas extrêmes. كاين الجزائريين ils ont justifié قالوا لي non بلادي 2020 parce que les espaces aériens sont fermés كاين le confinement on peut pas le renvoyer chez lui. تقدر ترونفوي chez lui. انسيدون دبلوماتيك سبك في بلادك خرج خالف القانون ارتكب مخالفات دبلوماسيه من حقك tu le vires illico presto. حرب ماشي حرب حجر صحي ماشي حجر صحي quel que soit même frontière fermée تجوزو. كاين دي كوريدور كي اكزيست. اش فاو لا دوزيام انتفاضه تاع غزه لا كارافان اللي جات من المروك ما حليناش الحداده ما حليناش العقيد لطفي وزوج بغال من جهه المروك تحلت جازوا لي كاميون. تقدر يونيلاتيرالمون ولا بيلاتيرالمون تروح الحداده. قال شكوبيستانيين سكتوا على واش قال القنصل سبيتونا ايا رفدني ماه حل عقيد لطفي وبعثهم دو لوت كوتي ديميرد افيك لوغ دوان اي لوغ باف دو لوت كوتي. حناك اعداء ايا ديجاج رونت شي توا. القنصل ما فتقش رونت شي توا. الحقنا حنايا دار جورناليست انديبوندون روبورتاج
qui puisait franco-algérien, tout le monde s'est offusqué l'ambassadeur ou c'est pas normal. واش راكم رايحين ديروا نهضر معكم d'une manière objective. ترحم باباكم كي تعيط l'ambassadeur algérien. L'ambassadeur algérien يروح يدير احتجاج للغوفرنمون فرونسي. واش رايحين يقضيوا له هذا كيما يقول لكم لو جورناليست. واش رايحين يقضيوا لفرونس 5. واش راح يقضيوا لها واش راح يدير لهم يحكم التليفون ماكرون يقول لهم ما تزيدوش ديروا روبورتاج على الجزائر يزيدوا كوم ils l'ont fait pour بن طلحه كوم ils l'ont fait pour les moins de تبحرين قال لك الجزائر اللي قتلتهم كوم ils l'ont fait pour بن طلحه قال لك لارمي كومبليس ما تشفاوش لي زونسيان روبورتاج ماتنو راكم انتم سورتو لي جون وي وسي با نورمال ومنا بصح نسيتو في التسعينات كانوا داخلين على قسمنا وحده بزوج وما كان لا امباسادور طراب لا والو سيلونس راديو داخلين علينا وحده بزوج كل عام مينيموم يا روبورتاج دو دينيغرومون وعلى هذا الروبورتاج بريسيزيمون هذا فرانكو الجيريا دار الفلطه صور avec sa boîte de production باعوا لفرونس 5 باعوا بدراهم الى مونيتيزي عاقب قسامو فرانكو الجيريا قال ليست نوار نبعث له كوريي قال تجي الجزائر تروح الحبس تروح الحبس نسقلوا افير تاع انتيليجونس كيما دارين نسقوا لي زافير للناس اون سي لو فير حنا للناس داكو عاقبوا عنده دي بيان في الجزائر سيزيهم له باسكو التعامل مع قوى خارجيه واسكو فو بونسي كو ماكرون الناس اللي وصلوا للبوفوار من بينهم لي غروند فامي كي ديريج فرونس 5 فرونس تيليفزيون لي غروند باترون دو ميديا على بالكم شكون الصهاينه هذوك صحاح سي دي ملياردير الناس كي بيس تري تري لور سور لو بلون ميدياتيك هما اللي عينوا ماكرون جو باسكو يعيط للسيادو يقول لهم ديبغيي ما تهضروش على الجزائر ما يقضي لهمش pourquoi on dérogue à notre principe de réciprocité ياك الجزائر واش دير تشكني نشكك وعلى الجزائر لا تلفزيون الجيريان ما تجيش لباري وتصور لي اس دي اف تصور للناس اللي عايشين تحت القناطر لا ميزير سوسيال دون سيغتان فيل فرونسيز وين الناس عايشين دون دي لوجمون انسالوبر وعلى ما تصورش الحقيقه اللي كاينه في فرنسا ودير ان روبورتاج كي لو ديفي سور توت لي تيليفزيون الجيريان وعلى ما ترد لهمش تشكا لا ريسيبروسيتي وعلى تعيط للكونسول ولومباسادور وعندك حاله وان فيني لومباسادور فا روبروند سا فونكسيون وتحبس تم وعلى ما درتش لشكوبيستان واش درت مع لافير هذه تاع الروبوستاج vous allez me justifier oui الناس جوستيفي لا جوستيفيابل غلط هذا دار انسيدون دار كومون فو دير كاين قانون في الدبلوماسيه والاعراف الدبلوماسيه العالميه فلطاه ديباساه كاعرو وسكتوا لي يوتيوبر الجايه كاع درتو اون فيديو بعد سيلونس راديو قال لك اون فا اتوندرو منا شكوبيستان فو نارغ تو لي جور برويطه قال لكم با دو موفمون جوسكا سبتمبر الى لونسي ان ميساج الجي صدير ما تشقاوش سبتمبر احنا اللي نديسيدو اذا يروح ولا ما يروحش الرخص طحين في الصحين وهنا روبورتور الجيريان دار روبورتاج ورا دي جون يشربوا الشراب والهارد روك ومنا وقتاش الهرادس هادو في الجي وفي لي غروند فيل الجيريان من البارح على بالكم وقتاش اكزيستي ولا ما على بالكمش اسكو فو روندي كونت الهرادس هاد لو موفمون تاع لي اردوس وجديب والميتال ومن اكزيستي من دوبي تري لونطون تري لونطون انا في التسعينات نشفى كانوا يديروا دي كونسير ولي جروب ومن عادي في بلادو يتجذبوا ويضربوا هذوك الخواتم والشطيح ولو بيرفكتو عادي والميتال وكاين كلش كاين ميم لي غوتيك في الجزائر نخبيو الشمس بالغربال اكزيستيو هاد الناس لي جون اللي خارجين طريق اكزيستيو باسكو وراو وعلى ما توراوش نتوما كيف اوليو نبعتو نو روبورتير يروحوا لباري يديروا دي روبورتاج دو ميرد حاشاكم وحاشا قدركم انا جو ليزي كروزي بليزيور فوا شخصيا انا في باريس وعلى ما يروحوش يمثلوا يوروا لا فري ايماج تاع فرنسا الميزيريا ولي دروك دير وناس تبيكي ولي سيتي ولي ميغراسيون واش صاري فيها ويديفيزيو اوسي وعلاه فات لا ميم شوز ديروا لهم كيف تشكا وعلاه كيسبونا في لي موان دو تبحرين قال لك انتوما اللي قتلتوهم الديار قتلهم والجيش الجزائري كومبليس وعلى ما درتوش دي كونتر روبورتاج هذا هو المشكل تاعي انايا
افير تاع كونسول سهله مهله، عطى لكم لوكازيون وعطى لكم التبرير، يعني المبرر لو جوستيفيكاتيف باش تحوزوه، ما درتو والو. الاخر دار روبورتاج سخط ناض، راكم كاع تهضروا ولي شان يوتيوب ومنا وسي با نورمال ولي جون الجيريان او اريتي، ولوا لعقولكم، ولوا لعقولكم. داكور، يبداو الانسان ستيب با ستيب، بداو اوردر دو بريوريتي. القنصل الجزائري، القنصل الشكوبيستاني سبنا، نبداو ناكلوه ونبدلها بفرنسا. فرنسا كاين دوطخ مويان دو ريسيبروسيتي، كاين دوطخ مويان. وتشوفوا لومباسادور يفا روغاني سا بلاس وما صرا والو، سيلونس راديو. راكم غير تقللوا تهضروا بور ريان دو تو. و سو ني با لا بروميير فوا كو لي تيليفزيون فرونسيز ساتاك على الجيري، ماشي حاجه جديده هذه. انا بانت لكم شغل المغرب حاجه جديده. دي فوا جو مدوموند كال اج فوز افي. من بكري كل عام مينيموم كاين ان غران روبورتاج لالجيري، ان غران روبورتاج وين سبوا ميم المجاهدين والشهداء تاعنا. قال لك كانوا دي سونغينير ومنا، ويهضر لك على كيما يقول لكم لو فيلاج دو ملوزه واش صراو منا وقطعوا لهم نيوفهم، ولي سونغينير لي فلاقه مازالهم يستعملوا لو تيرم فلاقه اليومنا هذا. وما كاش لي اوفيسكا، ما كاش لي سب. قال لك كيفاش هذا روبورتاج الحراك ولا ماشي حراك؟ داكور. دونك فوق بنادم يولي العقل وحبابنا، يولي العقل. جو في فو فير لا une suite ou un récapitulatif تاع les deux vidéos inchallah avec des choses concrètes. Et d'acte بربي. والسلام عليكم et bonne journée à tout le monde.